تلعب البالون تاعك fort brésilien. انا كون عطا ربي راني في l'équipe nationale. شو عيطوك؟ انا يسموني هنا في الحومه هذه سومبا، ومعروف باسم سومبا، واللي ما يعرف سومبا ماهوش قد الكارتر. وهذا فكرني بزاف، كنت على ريو دي جانيرو، كان عند خالتي. باين باين. كان عند خالتي، oui، la samba. Les joueurs. La samba. دمبا دمبا. سي مجيد يستنى. مشيت. تدي له سباردو اخويا. ايه يا مشيت. يلا يلا. نقول يا مشيت. يا مجيد. يا سي مجيد. يلا اخويا يلا. هوكا يوكا هوكا بوكا. هوكا. هوكا هوكا. جويبو ونجي في النوبه. التذكير فقط انه هذا اللاعبين جونا من افريقيا، خلاو بصمات كبيرة من افريقيا، وكما قلت جمهورنا العزيز انه هذا اللاعبين هذو لاعبين اقوياء جدا، والاموال باهظه اللي تصرفت عليهم. قبل المقابلة الان الكره في اخذ من الفريقين، لكن شيء حير، الفريق المحلي لم يتحرك وكانه حير. سبحان الله، الكره ماهيش تمشي خلاص، الفريق المحلي كانه عمره لعب كره. كانت تقعدي معايا برك. اطلقني. اقعدي معايا برك. من فضلك اطلقني. اقعدي معايا برك. اطلقني بصراحة عارف جايبك جايبك مهما كان الحال. هاكي. Oui، الو، مساء النور، اهلا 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 بسي موسى، اهلا، واش راك؟ اشنية الاحوال يا سيدي؟ راك في العاصمة؟ وين؟ في سوس؟ ايه، بصحتك يا سيدي، بصحتك. ايوه، او غير الخير، كيميو طاح en panne، حاجة خفيفة. ايوا لازم ايامات باي تخدم. ايه معليش يا سي موسى يا خويا، دبر راسك دبر راسك وراني هنا، ايه في الخدمة في كلش. شكرا لك يا عزرا باعلة، شكرا، بنيت مجدك على هامات النوميديين. كان أبي جايا يعادي كل من يعادي قرطاج. كنت أحلم أن أجعل من سرت قرطاج، قرطاج ثانية. أوه قرطاج، امرأة فاتنة. C'est pas normal. وش بيه مجيد هذا؟ موش normal، اذا موش عبد خلاص هذا. انا من نهار شفتو عرفتو بلي انسان خداع، بصح انا اللي غايظني في الحكاية ريم مسكينه تخدعت. مسكينه صح. على بالك ملي نروح عند ريم وهو يتصرف معايا كيما هك. رد بالك راني حكيت لك غير ليك. شوفي نقول لك. ما تزيديش تروحي عندهم خلاص، وهذا ما كان. قولي لي سمير حكيتي له الحكاية؟ بغيتش نحكي لسمير، مانيش حابة نقلقو، وزيد الخدمة هي كلش. خليني انا ندبر راسي، نروحو. بصح هاد الخطرة انا اللي نسوق. D'accord. ريم، ريم عمري حبيبتي، زوجك راه جا، جاب لك واحد ال cadeau. هبطي عمري هبطي. مجيد، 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 جيت. هبطي عمري هبطي. خير؟ غير الخير عمري، هبطي. ما نقدرش. هبطي. علاش؟ جبت لك حاجة تحبيها انت يا عمري. يرحم والديك، انت علاش ديما تخلي ال poste تاع الطوموبيل شاعل؟ طبيعة طبيعة، ننسى ننسى. تنسى. سمير. كنت حاب نحكي لك واحد الحكاية. غير الخير. إيه، على نورا. وش بها نورا؟ يا ولدي يا ويدي رونجيا مجيد هذاك راجل ريم. Oui، وش كاين؟ إيه، نهار بعثتها تروح تجيب لك ال dossier هذاك. ايه. ايوا. ايه oui. صار هكا. هذه هي الحكاية. هذه هي القصة تاع الكلب هذا. Oui. نورا jamais هضرت لي عليه. ياك تعرف يا سمير، تحشم باش تحكي لك حكاية كيما هذه. اسمع، on règle le problème تاع la signature، يبقى الشيء اللي حكيت لي عليه من بعد انا ندبر راسي. OK bon سمير، انا نروح درك، تجيني خليت ال batterie، espérons ما نلقاهاش تحت. آه، برك. صح. صح، في الامان. هذا وين فهمت مليح، صار على هذيك مجيد يتحبب ليا ويحكي لي ديما على نورا. صحيت. فهمت الحكاية درك حبيبي؟ فهمت فهمت. مالا مشكلة نورا، ريم ما على بالها بوالو يا اخي؟ ما نظنش، sinon كانت تفضح كل شيء. اه، مالا يتسمى طاح في يدينا، نقدروا نلعبوا لعبتنا. ريم مسكينه ما عندهاش الزهر، كانت ديما خايفة من الرجالة اللي يطمعوا في الدراهم نتاعها. وانا نقول لك الصح الصح يا سمير اخويا، انا والله غير حبيتها وحبيتها من قلبي صح، بصح ما نسمحش للكلب كيما هذا يلعب عليها. واش تقصد؟ واش نقصد؟ نقصد باللي حيوان كيما هذا راه قادر يدير كل شيء على جال الدراهم تاع ريم، وريم لازم تفيق. ما تقدر دير والو، sinon ريم تشك باللي راك تغير من مجيد. اصبر شوية، خليني انا نريقلو مليح مليح. Oui، أني نسمع فيك فتحة. إيه، كيفاش؟ ما كانش منها، اكتسرت هذه. وين راهي درك؟ سبيطار. هيا d'accord، صح، اني جاي اني جاي هيه. خير ان شاء الله سمير، وش صرا؟ ريما في السبيطار. في السبيطار؟ ايه، هيا نروح. Oui. بالعقل، un traumatisme خفيف. Voilà، حطي رجلك بالعقل madame. Voilà، ما كان والو، حاجة خفيفه، بشفا ان شاء الله. اللي حكي الله يعيشك. خير من البارح. يعني المزية الضربة جاتها في رجلها، يعني كون جات في راسها راهي مش مليحة. مدام بشفا ان شاء الله. ميرسي. سلام. ريم، كان لازم عليك تعسي روحك. ما تقلقوش، راني لاباس. السلام عليكم. اهلا. اهلا. مدام ريم. اهلا. واش راكي؟ واش راكم؟ قلقنا عليك. هم تقلقوش. ميرسي. تفضلوا. واش راهي الخدمة؟ لاباس، راهي ماشية مليح، لاباس. Ça va نجيب؟ لاباس؟ Ça va ريم؟ لاباس الحمد لله. هاكي لاباس. واش الخدمة ça va؟ Ça va عليك. اي ماشية. ماشية لاباس. ريم، كش ما تحتاجي اني هنا. ها كتر خيركم، كتر خيركم. والله بكل انا. ربي يعيشكم. كتر خيركم، تقدروا تروحوا، نخليو المريضة ترتاح شوية. يا هذا الكلب هذا. نورا هيا. ربي يجيب شفا ان شاء الله. صح. ربي يجيب شفاء. إيه، الله يفرح. ميرسي. صح. حبيبتي، والله غير انا طه كيفاش خرجت وخليتك مرمية، تعرفيني ما نحملش انا. ما تقلقش روحك، والله ما على بالي كيفاش زلقت انا تاني. هاد جات سلامات، جات في رجلك برك. اخي لاباس حبيبتي؟ لاباس الحمد لله. ما يخصك والو؟ والو. شفتوا كيف حاوزنا؟ والله غير يسلكها غالية. معليش، بالعقل برك بالك. وين راح بابي؟ بابي يعني خليته عند الطبيب وقلت له même temps يشوف كاش ما تحتاج ريم يروح يقضي لها. Tu as bien fait. لا. شوف يا خويا سمير، بيناتنا انا الامر هذا زاد دخل لي الشك بزاف في هذا الغول تاع مجيد هذا. انا تاني هذه تاع طاحت في الدروج ما دخلش دماغي، وزيد الشيء اللي حكاته لي نورا راني متاكد 100%. شوف، انا je pense باللي ريم لازم نخبروها ب toutes les combines تاع الغول هذا. بالعقل بالعقل بالعقل، لازم نزيدو نصبروا شوية ومن بعد نشوف. Jusqu'à quand؟ بالعقل بالعقل. ايه هيا عقبي. نعم، شو ريم؟ شكون تسع فاتحة؟ وكي على الفاتحة خويا تسقسي لي على المدام؟ نعم، يهمك امرها. شوف سيدي، اسمع اسمع، خليني نحكي معاك. اللعبة راني فايق به، و déjà عندي هضره معاك مهمة نهضرها. نتلاقاو في الخارجة تاع المدينة وما تبقاش على خير يا سيدي. يهمو امرها. وش بيك؟ يا عمري يا عمري، شكون اللي جاني يا عمري؟ أنا. تفضلي تفضلي تفضلي. هيا اقعدي اقعدي، جيتيني في الوقت اللي محتاجتك فيه. والله اقعدي. ايه الورد. وش جبك هنايا؟ هات تشوفي واش حندير. خير، كيف جيتي هنايا؟ والله ما على بالي، جيت نهبط في الدروج تحت. وش بك انت تطيحي في الدروج وليتي طفله صغيرة؟ تضحكي عليا؟ لا، مانيش نضحك عليك. انا مش مقلقتني رجلي هذه. واش مقلقك؟ اللي قلقني مجيد. عيد تشوفيه الخلع اللي داه عليا قريب مات والله. اختينا اختينا. المهم قولي. سلامات كي خرجتي انت. واش راكي نديا؟ Ça va. واش حوالك؟ Ça va. واش الحطه هذه؟ والله. شوفي ليا. وقتاش نفرحوا بك؟ قريب ان شاء الله. ان شاء الله. وكيف هذا ما تجينيش للدار؟ اي ما تجيني للدار ما والو من العرس. ما قعدتش، كانت عندي خدمة بزاف. ما قعدتيش. دروك كان جيتك مزروبه ولازم نروح. مزروبه ثاني؟ لازم. حابة نحكي معاك عليه. حابة معليش، نحكي انا معاك. نجيك العشية. تجي. هذاك هو، نجيب لك حوايج تبهي بهم. لا، انا بالك نخرج العشية. مالا خلاص نجيك للدار. نستناك في الدار. D'accord. عندك ما تجيش. لا لا، نجيك. محتاجه نحكي معاك. D'accord، هاي. باي. يلا. باي. يلا. باي. ربي يجيبك الشفاء. باي باي. اي صحة. الابجدية الميم والنون حدا بعضهم. شفت المكتوب يا نورة؟ نون نورة، ميم مراد. سبحان الله. ايه مراد. مدام مريم ça va؟ Ça va، نحس بروحي مليحة درك. هاي حاجة خفيفة. شوفي مدام، d'après les radios اللي درناهم les analyses، تقدري العشية هذه ان شاء الله تخرجي. اه الحمد لله الحمد لله. المهم ما يكونش كسر برك. ما هو كسر ما هو حاجة. نكتب لك شوية دواوات ان شاء الله بعد يومين ان شاء الله ترتاحي. ان شاء الله حكيم. شنو فرد حاجة، راجلك مقلق عليك بزاف عماه. ايه وهذاك هو الشيء اللي زاد قلقني انا. ايه شنو مدام، attention الدروجه، الدروجه صعاب. والله اول مرة تصرالي، ماشي مالفه. فهمني واش يقلق فيك؟ واش قلقني؟ نادي حكاية ريم هذه اللي زلقت في الدروج وطاحت، هذه ما دخلتش دماغي. واش تقصد؟ واش نقصد؟ راك على بالك بروحك مليح مليح، وعلى بالي مشكلتك حاب تتزعم وتسير وحدك. شوف يا فاتح، انا على بالي بحوايج بزاف، وريم حكات لي حوايج بزاف تاني، وعلى بالي بيك حتى نهار خطبتها وما قبلتش. ريم خطبتها على خاطر حبيتها وهي على بالها بعدا، ماشي على جال مالها كما راك تقول ولا كما راك مداير انت. نقول لك ولا كلمة وقص، خطي طريقي لنحيك. نحيني t'en fais pas، والله ما تروح لك. Je m'excuse، هذه هي الحقيقة. مجيد هو سبب ريم باه زلقت وطاحت. ما فهمتش وعلاش عليه هذا الشيء؟ مجيد حب يتخلص من ريم بعد ما لقى روحو زايد معانا. تسمى يتخلص منها باه يصفى له الجو. هي بالذات، ولهذا لازم نحسبوه مليح. مجيد c'est un grand serpent، واذا ما طيحناش اليوم ياكلنا غدوه. والحل؟ Faites-moi confiance، نلقاها والله غير نلقاها. خلاص. مجيد هيا تشوف، روح شوف هذوما les cadeaux عزاز عليا بزاف. هذاك من سوريا، هذاك من مصر، هذاك من فلسطين. شوف هذاك من الصحراء. مجيد روح شوف هذا من la Chine، واش رايك فيه؟ مليحة. سني. وهذا روح تشوف هذا من la Chine. حبسي عليا كل هادشي. انت البارح في الليل ما سمعتي حتى حاجة؟ ما سمعت والو، واش بيك؟ هو كاينه حاجة ماهيش طبيعية في الفيلا هذه. ما كاين والو، واش بيك؟ سمعت اصوات غريبة، ناس تنازع، العياط، الحس بزاف. مانيش كنت نتخيل ما ها؟ بلي كنت تحلم برك. لا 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 لا، انا كي نحس بحاجة حاجة. مجيد هذا ظهر كلب نتاع الصح. على هذا لازم نتحركوا وفي اقرب وقت، tout de suite. واش ناوي دير؟ هاد الساعة ما على باليش، بصح نلقاها، والله غير نلقاها. منين طاحت المصيبة هذه على ريم؟ منين؟ ريم مسكينه والله غير تشف. مالا السلعة وصلت لتونس والناس راضيين. Bien sûr mon ami، والسلعه نتاعنا هي مخيرة العوام الاخرى هذه. مليح bien. قول لي انت كش ما عندك مشاريع في المستقبل؟ Si، عندي مشروع هايل، رايح نجيب السيارات من هنا. Bien، très bien. المشاريع اللي نشتيهم وحدك ولا مع فاتح والشركة نتاعو؟ Non mon ami، فاتح و les associés نتاعو نتعامل معاهم، بصح حاجة خفيفة ماشي. مليح، هكذا نبغيك، فاتح professionnel. بصح ما حاجة ما فهمتهاش يا سمير. واش؟ يعني الله يبارك الشركة اللي عندك والمكاتب اللي ما يخصوش، وانت حاس روحك في مكتب صغير يدير الغمة، الاوراق، فوضى، مروي مروي. انا هكا سمعت مجيد، انا نشتي الفوضى، نشتي الروي. كي يعود البيرو هكا مروي يجوني les idées، درك كون ننظم كلش نتبوقل. انت من جماعة l'ordre dans le désordre. يعطيك الصحة، هي بدات. قول لي نورا ما تخدمش اليوم؟ Si تخدم، اني بعثتها تجيب لي واحد الحوايج. OK. إيه. OK. إيه، المشروع نتاع السيارات bien، très bien. راني خممت فيه مليح يا مجيد. انا والله غير عجبني المشروع نتاع الطوموبيلات هذا. بصح ماذا بيا ما يسمعني حتى واحد، تقعد بيناتنا. كون مهني مجيد، انا نشتي نخدم في السترة، وبربي ان شاء الله كاين مشاريع كبار بيني وبينك. OK. خويا سمير، قضية أموال ما تخممش خلاص، حبيبك هنا. وانا هذا واش اللي نحوس عليه. هيا OK. ما تنساش إذا جات نورا قولها ويسهل عليك. علي. OK. متهني. Ciao bello. سمير، سمير، وش يحوس عندك هذا السيد هذا؟ هذا مجيد راجل ريم. ما كاش منها، هذا مجيد راجل ريم. لا تعرفوا؟ هذا هو مجيد اللي حكيت لك عليه الخبيث. محال. مجيد نوض نوض مجيد. واش كاين؟ نسمع في والو. واش هذا الصوت؟ واش هاد العياط؟ واش هاد الحس؟ نروح نشوف. لا لا ما تروحش. بالعقل ما تخافيش، وبعدين في الفراش تبقى نجي. العقل ما تحركيش. مجيد واش كاين يا مجيد؟ واش بيك؟ واش بيك؟ واحد ما يجاوب. Qu'est-ce qui se passe là? C'est pas normal. ريم ريم هاكي هاكي، نوضي شربي نوضي شربي، اشربي شوية. استني اشربي الماء، اشربي الماء. مجيد واش كاين؟ اشربي الماء الساعة، اشربي الماء. استني استني، هاكي هاكي، هاتي يدك. مجيد واش صرا مجيد؟ هاتي يدك هاتي يدك. مجيد واش الدم هذا مجيد؟ هاتي يدك هاتي، اشربي. واش هو هذا الدم مجيد؟ ما كاين والو ما كاين والو. اشربي 3 4 6، هادو فيتامينات نصحني بهم الطبيب. voilà voilà، اشربي بوكل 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 بوكل. هاي هاي هاي، هكاك هكاك، voilà، ها هكاك. واش هو الدم مجيد؟ ما كان والو ما كان والو الدم. رقدي رقدي، اتكاي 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 اتكاي، رقدي رقدي رقدي، دوك ترقدي دوك ترقدي. هاي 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 هاي، ارتحي ارتحي. خلينيش وحدي. هاني هنا هاني هنا. خلينيش وحدي. زيدي زيدي شربي زيدي شربي. استنى استنى، نعطيك دواء واحد اخر، نعطيك دواء واحد اخر. هاتي يدك هاتي يدك هاتي يدك. شوف هذا شربي منه 5، هذا شربي منه 5. هاك هاك، اشربي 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 5 ضربة واحدة. ها تاع فيتامينات نصحني بهم الطبيب هادو، ملاح ملاح. هكا هكا، هيا والو دكتور بديت تنوضي تنوضي، لاباس بيك. هاي رقدي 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 رقدي، مانيش ما نخليكش وحدك. رقدي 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 رقدي. صار مالا هذه هي الحكاية الحقيقية تاع الكلب هذاك. هذه هي يا سي فتح. السيد هذا ما عندوش حبيب، ما يعتق لا انسان لا حيوان لا نبات. غلطة العمر كي عرفت monstre كيما هذاك. وهذا السيد راهو capable يكون كيما رانا حيين، اللي نصيبوا له خطه باش نفطروا به قبل ما يتعشى بنا. Oui ريم راهي في خطر، il faut bouger. ما عندناش وقت، يلزم درك tout de suite، يلزمنا خطه bien ficelée. لا واش راك تخمم؟ واش راني نخمم؟ دوك نعيط لها. Ça sonne, ça ne répond pas. C'est pas normal. C'est pas normal خلاص. وزيد هذاك الكلب هذاك عندي يامات ما شفتوش، لازم نتاكد منه، لازم نروح لدار الريم ونتاكد. Bon راكم هنا من بعد نتصل بكم. اي d'accord. صح ربي يسهل.